عسلامة وأهلا وسهلا بالناس الكل. شوفوا كل المنظر بربي وكل الألوان وكل بنة. اليوم عندنا صحين كفتاجي تونسي يعمل 66 كيف، كفتاجي بالكبدة. أنا personnellement يذكرني في رمضان. يلا تبعوا recette، خلينا نعطيكم ال détails متاع سر الكفتاجي. اليوم عندنا 4 كعبات بطاطا قصيتهم slices كيما تشوفوا فيها باش نقليهم bien sûr. عندنا شوية قرع أحمر، قرع بوتازينة قصيتهم des slices، des rondelles، كبده، تنجموا تعملوا مرقاز ولا تن ولا اي حاجة اخرى، قرينات فلفل باش نقليوهم، عظم، بصل ومعدنوس. خذيت شطر كعبه بصل وشطر قطع معدنوس، 4 كعبات كبار طماطم قصيتهم des slices، حطيت عليهم 4 سنات ثوم، وعندنا زيت زيتونه باش نفوحوا بيه. اول حاجة باش نحطوا زيت القليان. هو ال plat هذا عبارة على خضرة كلها مقليه. قليت البطاطا اول حاجه، باش تقلي كل خضرة وحدها، ما تخليهاش تحمر، تخرج تحطها تستقطر. حطينا القرع الاحمر قليناه، بعد خرجنا حطيناه فوق البطاطا. القرع بوتازينا زيدا كيف كيف قليناه وحطيناه فوق الخضره. وتوا باش نقليو الفلفل نتاعنا. plat ساهل برشا وبنين برشا، فمش شكون يجربوا ما يحبوش، surtout في رمضان ياسر ياسر نحبوه برشا. التوانسة كل تحب الكفتاجي في رمضان الحق. قلينا كعبات العظم نتاعنا، خليهم مراوبين شوية ماذا بينا. نفوحوا الكبده، شوية ملح، فلفل اكحل وشوية ثوم شايح. نحطوها direct في الزيت ونغطيو على المقله، خاطر نعرفوا الكبده تقل الماء نتاعها تولي ترشق. نحطوا الخضرة الكل نتاعنا في شقاله، نحطوها فوق بعضها كيما هكا، وناخذ الكسرونه نتاعي نحط فيها شوية زيت زيتونه، نخلي اك الزيت هذاك يسخن بالباهي، ونحط فوقها الطماطم والثوم، نحركوهم بالباهي ونخليوها تطيب شوية كالطماطم لين تقر زيتها وتولي كي من هكايا تنشح شوية من الماء. انا الكفتاجي بتاعي راني نعملو بالصوص وحدها، ما نقليش الطماطم ونحطها direct. نعمل الصوص بالثوم نتاعي في زيت الزيتون ومن بعد نحطها. بعد ما قشرنا الفلفل فوق الخضره، ناخذ زوز سكاكن بالطريقة هذه. هذه الطريقة التقليدية تاع المطاعم في تونس تاع الكفتاجي بالطريقة ذيك، وتاخذ تقص الكفتاجي التونسي بالطريقة هذه لين تحصلوا على des petits morceaux كيما كيكا. نكملوا نحطوا العظام ونقصوه، نزيدوا اك شوية المعدنوس والبصل اللي باش يزيدوا بنه على بنه. نخلطوا كل شيء مع بعضه. كان ناقص ملح باش نحطوا الملح نتاعنا، هيك هو الفاح نتاعو، ما نزيدوش حتى شيء اخر كان الملح. ومن بعد نحطوا رشه زيت زيتونه صغيرة ونعملوا dressage بتاع الكفتيجي بتاعنا. بالنسبة لي انا نموت على هريسه مع الكفتيجي، نحب ناكلو كان بالهريسه. زينتو هكا، حطيت صحيفة صغيرة هريسه في الوسط، حطيت الكفتيجي وزينت بالكبده اللي قليتها. تنجم تعملوا مرقس كما قلت لكم، تنجموا تعملوا تن، تنجموا حتى تشويو حوت à part وتعملوا الكفتيجي وحده. زينو هكا بشوية قرينات فلفل بالعبيد وكعيبات زيتون. بعد نعملوا رشه اكل معدنوس ونزيدوها رشه بصل، ونكملوا نحطوا شوية زيت زيتونه فوق الهريسه. ويلا تفضلوا وتاكلوا صحة وشفاء. شوفوا المنظر بربي. انا ديما الكفتاجي عندي انا يعني رمضان. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette. recette سهلة ماهله وكل واحد ينجم يعملها في دارو، بن على بنه ما نحكي لكمش. جربوها وان شاء الله تكون عجبتكم. واللي ما عملش subscribe للقناة يشجعني ويعمل لي subscribe ويبارتاجي الفيديو مع اصحابه. نحب برشا جامات وبرشا كومنتارات باش تشجعوني كل مرة نزيد نهبط لكم recette جديدة. وتوا رمضان جاي على الابواب، ان شاء الله ربي يحيينا بخير الناس الكل، وان شاء الله نبداو ننوعوا ونصنفوا وندلوا ريحاتنا.